السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ فتحي. في هاد لا فيديو اللي غتكون الأخيرة من الشابيتر كي كونسيرن لي ريجيم دو مارشي، المادة ديال الاقتصاد العام والإحصاء، ليكونومي جينيرال اي ستاتيستيك، دوزيام اني باك سيونس ايكونوميك اي سيونس دو جيستيون كونطابل. الوغ في هاد لا فيديو ان شاء الله غنخدمو على كيفاش كنحددو ليكيليبر في واحد لا سيتوياسيون دو مونوبول. ملي كيكون عندنا الريجيم دو مونوبول كيفاش كنحددو l'équilibre ou la quantité optimale. Alors, نشوف واحد l'application. Supposons la situation d'un seul producteur d'un bien dans un marché. يعني عندنا واحد لو مارشي فيه منتج واحد، فيه entreprise وحده هي اللي كتنتج ليا واحد لو بيان. Alors, les informations de production sont les suivantes. Alors les quantités عندي واحد، جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. حسبوها كيف ما بغيتو، كيلوغرام، طون، بيس، ليسونسيال هو انها لا كونتيتي. الوغ بالنسبه للكو توتال، حنا كنعرفوا بلي الكو توتال مناش كيتكون من الكو فيكس بلس الكو فاريابل، وديجا قلت لكم بلي في ليكزامان ناسيونال كيتعطى لكم دوني. الوغ لونتربريز ملي كتنتج بيس وحده كيكون الكو توتال 300، ملي كتنتج دو بيس كيكون الكو توتال 500، ملي كتنتج 3 كيكون الكو توتال 600، ملي كتنتج 4 كيكون الكو توتال 720، ملي كتنتج 5 كتكون التكلفة الإجمالية 1020، انسي دو سويت حتى ل 8، ملي كتكون 8 كيكون الكو توتال 2700. الوغ نديرو واحد الغابيل على لي فورمول اللي غنستعملو في لوكا ديال المونوبول، وكذلك بعض الخصائص اللي جديدة اللي بيان سور مختلفة على لوكا ديال لا كونكورونس بور اي بارفيت. بالنسبة لا غوسيت توتال يعني المدخول الإجمالي شنو هو؟ بيان سور سي لا كونتيتي فوا لو بري، هادي راه ديجا شفناها. يعني هنا شنو كنستنتجو بلي القواعد اللي كنخدمو بهم في المونوبول هما نفسهم اللي كنخدمو بهم في الكونكورونس بور اي بارفيت، بلوس عندي بعض لي زيكسيبسيون وعندي بعض الخصائص اللي جداد. الوغ تبعوا معايا. بالنسبة للكو توتال قلت لكم بلي راه هو دوني، وبالنسبة إلا بغيتو تحسبوه وعطالكم أنكم تحسبوه هو الكو فيكس بلس الكو فاريابل. بالنسبة لو كو موين هو الكو توتال على لا كونتيتي، قلنا يعني هو التكلفة المتوسطة، وديجا شرحت لكم عطيتكم ليكزومبل ديال القسم اللي فيه التلاميذ وبغيت نحسب المعدل ديال القسم. الوغ بالنسبة لو كو مارجينال هو الكو توتال واحد ناقص الكو توتال زيرو على الكونتيتي واحد ناقص الكونتيتي زيرو، يعني هو لا فارياسيون ديال لو كو توتال على لا فارياسيون ديال لا كونتيتي. الوغ بالنسبة للغوسيت مارجينال هي الغوسيت توتال واحد ناقص الغوسيت توتال زيرو على الكونتيتي واحد ناقص الكونتيتي زيرو، يعني كيف ما كتلاحظوا لي فورمول هما نفسهم ديال السي بي بي مع المونوبول. الوغ في السي بي بي في الكونكورونس بور اي بارفيت شنو كنا لقينا بلي لي بري سون توجور فيكس، يعني الأثمنة دائما فيكس ثابتة ما كتبدلش. ولقينا كذلك بلي الغوسيت موين كتساوي ليا الغوسيت مارجينال كتساوي ليا لو بري. الوغ هاد الخاصية هادي في المونوبول ما كنبقاوش نخدمو بها، الوغ هادي ما كتبقاش صالحة في المونوبول، كنوليو نخدمو بهاد الخاصية كو ان لي بري سون فاريابل، يعني الأثمنة متغيرة، حيت كيكون بروديكتور واحد في لو مارشي كيقدر على أنه يتحكم في لي بري كيف ما بغا. وكذلك عندنا الخاصية الثانية هي أن الغوسيت موين كتساوي ليا البري، والغوسيت موين كبر من الغوسيت مارجينال، علما أنه في الكونكورونس بور اي بارفيت شنو كان عندنا الغوسيت موين كتساوي الغوسيت مارجينال كتساوي البري. دابا لا، دابا الغوسيت موين كتساوي البري وي، اما الغوسيت موين راه كبر من الغوسيت مارجينال. الوغ شنو شفنا في الخاصية؟ شفنا بلي الغوسيت موين كتساوي ليا البري، وفي هاد ليكزارسيس هذا ما عطيتكمش البري ولكن عطيتكم الغوسيت موين، وحنا كنعرفوا بلي الغوسيت موين هي البري، وبالتالي هادو هما لي بري ديال شاك كونتيتي اللي عندي هنا في هاد السيري دو برودكسيون. الوغ هذا هو لو بري. دابا نقدر على انني نخدم ليكزارسيس بكل سهوله. الوغ هنا عندي الغوسيت توتال. الغوسيت توتال شنو هي لا كونتيتي فوا لو بري. الوغ لو بري لقيناه هو الغوسيت موين، يعني هادو هما لي بري اللي عندي. الوغ البري هنا عندي 950
لا كونتيتي شحال عندي واحد، الوغ الغوسيت توتال غتكون 950. بالنسبة هنا عندي لو بري 900، لا كونتيتي جوج، الوغ لا غوسيت توتال غتكون 1800. الوغ هنا عندي 3 كونتيتي وعندي لو بري 850، الوغ 850 في 3 غتعطي لي 2550. هنا عندي 4 كونتيتي، فوالا لو بري هو 800، الوغ 800 في 4 غتعطينا 3200. انسي دو سويت، غتكملو على السيري كاملة بحال هكا حتى ل 8. الوغ 8 عندي 8 ديال لي كونتيتي، لو بري هو 600 في 8 4800. الوغ دابا شنو خصنا الكو توتال. الكو توتال قلنا كيتعطى لكم دوني، ها هو. ابخي غنشوفو الكو موين. الكو موين شنو هو الكو توتال ديفيزي سور لا كونتيتي، يعني كنشوفو التكلفة المتوسطة. الوغ 300 على واحد غتعطينا 300، وهنا 500 غنقسموها على جوج غتعطينا 250، 600 على 3 غتعطينا 200، 720 على 4 غتعطينا 180 حتى نوصل ل 8. بالنسبة لا كونتيتي رقم 8 شحال عندي الكو توتال 2700، غنقسموها على 8 غتعطي لي 337.5. الوغ بالنسبة للكو مارجينال، بالنسبة لا كونتيتي الاولى غندير تيغي. علاش؟ حيت ما عنديش واحد لا كونتيتي بريسيدونت، يعني ما زدتش شي حاجه، يعني هذه هي لا كونتيتي الاولى كيف ما ديجا شرحت لكم في الكونكورونس بيوري بارفيت. الوغ بالنسبه للدوزيام كونتيتي كيفاش غندير نحسب الكو مارجينال؟ تو سامبلومون غناخد الكو توتال 500 ناقص الكو توتال زيرو، هذا هو الكو توتال واحد وهذا الكو توتال زيرو كيف ما شرحت لكم في الفورمول. الوغ 500 ناقص 300 هي 200 على جوج ناقص واحد، جوج ناقص واحد هي واحد، يعني 200 على واحد هي 200. هنا في 3 شنو غناخد عاوتاني؟ غناخد 600 ناقص 500، يعني الكو توتال واحد، الكو توتال زيرو، يعني هذا كيولي زيرو وهذا كيرجع واحد. الوغ 600 ناقص 500 هي 100 على واحد، حيت 3 ناقص جوج. إلا لاحظتو هنا كنمشي جوج 3 4 5، يعني كنزيد واحد، وبالتالي المقام غيكون عندي توجور واحد. الوغ هنا غيكون الكو مارجينال 100 حيت 600 ناقص 500. هنا كذلك 720 ناقص 600 غتعطينا 120، 1020 ناقص 720 غتعطينا 300. هنا 1470 ناقص 1020 بيان سور غنقسمو على واحد، يعني غتبقى هي نفسها، يعني ما غيتبدلش حيت المقام واحد، راه ديجا شرحتها لكم. الوغ هنا غيكون عندي الكو مارجينال 450، سي لا ديفيرونس ما بين 1470 و 1020 حتى الاخر. بيان سور غنكمل هكا. الوغ بالنسبه للغوسيت موين، الوغ قلنا هي لو بري وراه ديجا عندكم دوني، وحتى الا بغينا نحسبوها هي الغوسيت توتال على لا كونتيتي. الوغ الغوسيت توتال على لا كونتيتي 950 على واحد 950، 1800 على جوج فوالا 900، 2550 على 3 850، 3750 على 5 غتعطيني عاوتاني 750. يعني علاقات اللي نقدروا اننا نخرجوهم جيست دون مانيير ماتيماتيك. بالنسبه للغوسيت مارجينال، دابا الغوسيت مارجينال كذلك في الاول كندير تيغي حيت ما عنديش واحد لا كونتيتي بريسيدونت، يعني ما عنديش واحد الغوسيت توتال زيرو، يعني هذه هي الغوسيت توتال واحد، الغوسيت توتال زيرو والو. ولكن هنا كيولي هنا الغوسيت توتال واحد وهذا الغوسيت توتال زيرو، وبالتالي 1800 ناقص 950، يعني كندير لا فارياسيون ديال لا غوسيت توتال على الفارياسيون ديال الكونتيتي. توجور الكونتيتي هنا عندي كنزيد بواحد، وبالتالي المقام غيبقى واحد، يعني بحال الا كتقسم على واحد يعني كتبقى نفس النتيجة. الوغ 1800 ناقص 950 غتعطيك 850، 2550 ناقص 1800 غتعطيك 750، 3200 ناقص 2550 غتعطيك 650، 3750 ناقص 3200 غتعطيك 550، انسي دو سويت حتى تكمل حتى الاخر. الوغ دابا شنو خصني نحدد؟ خصني نحدد لو بروفي، الربح. الوغ لو بروفي شنو هو؟ عندي جوج ديال الطرق، سواء انني غناخد الغوسيت توتال غنقسم منها الكو توتال، اولا غناخد الغوسيت موين غنقسم منها الكو موين ونضربها في لا كونتيتي اللي بغيتو، خدمو بالطريقه اللي بغيتو. الوغ هنا شنو غناخد؟
غناخد 950 ناقص فين هو الكو موين، فوالا 300. الوغ 950 ناقص 300 غتعطيني 650. بيان سور غنضربوها في واحد حيت خدمت بالطريقة الثانية، يعني غنضربها في واحد غتبقى هي نفسها. الوغ نخدمو دابا بالغوسيت توتال، يعني الغوسيت توتال ناقص الكو توتال. الوغ هنا عندي 1800 ناقص 500 بشحال غتعطيني؟ 1300. هنا عندي 2550 ناقص 600 غتعطيني 1950. فوالا 1950. هنا غناخد 3200 غنقص منها 720، يعني الغوسيت توتال موا الكو توتال غتعطيني 2480. 2480. هنا غناخد 3750 ناقص 1020 غتعطيني 2730. يعني هنا نفس الشيء، راه نقدر انني ناخد 750 غنقص منها 204 ونضربها في 5 غتعطيني عاوتاني 2750. جربوها في الكالكولاتريس. الوغ هنا كذلك غناخد 4200 غنقص منها 1470 غتعطيني 2730. كذلك إلا خدينا هنا 700 اللي هو الغوسيت موين غنقص منو الكو موين 245 وغنضربوه في 6 غيعطيني 2730. الوغ هنا شحال غيعطيني؟ 2450. وفي الاخر غناخد 4800 ناقص 2700 غتعطيني 2100. دابا جات المرحله المهمه بزاف، هي انني خصني نحدد لا كونتيتي اوبتيمال، يعني ليكيليبر في هاد لو مارشي. الوغ في الكونكورونس بيغ بارفيت ملي كنت كنبغي نقلب على ليكيليبر، شنو الخاصيه اللي كنت كنستعمل؟ كنت كنستعمل لو بري كيساوي الكو مارجينال، يعني كنمشي نقلب في الطابلو على الكونديسيون اللي غنلقى فيها البري كيساوي ليا الكو مارجينال. الوغ هذيك لا كونتيتي هي لا كونتيتي اوبتيمال. الوغ في المونوبول هذه ما غتبقاش خدامه، هذه ما غنبقاوش نستعملوها. باغ كونطخ غنبقاو نستعملو الغوسيت مارجينال كتساوي ليا الكو مارجينال، يعني خصني نقلب على هاد الكونديسيون. يعني فين ما لقيت الغوسيت مارجينال كتساوي ليا الكو مارجينال، الوغ هذيك هي لا كونتيتي ديكيليبر، هي لا كونتيتي اوبتيمال. الوغ باش نسهلو القضيه ديال الريشيرش ديكيليبر، باش نقلبو على ليكيليبر دغيا، الوغ هنا غنمشيو للبروفي غنشوفو البروفي ماكسيموم. هنا عندي 650 1300 1900 2400 2700 2400 2100. الوغ هنا كنلاحظوا بلي عندي 2730 2730 جوج ديال لي بروفي هما لي ماكسيموم. الوغ شنو غنختار؟ الوغ هنا غنشوف غنقلب على الكو مارجينال كيساوي ليا الغوسيت مارجينال. فوالا هنا كنلقى بلي الكو مارجينال عندي 450 والغوسيت مارجينال 450، وبالتالي هذه هي لا كونتيتي اوبتيمال. هذا هو ليكيليبر ديال هذا البروديكتور في هذا لو مارشي. الوغ نتمنى انكم تكونوا فهمتوا واستفدتوا من هذا البارتي. على فيديو بروشين ان شاء الله اللي غندخلو بيان سور لدوطخ شابيتر.